السلام عليكم ورحمة الله، مرحبا بكم في هذا الدرس ديال دوزيام اني كوليج ديال لاسيميتري اكسيال. كتعرفوا لاسيميتري بجوجهم كتعرفوهم، يعني قريتوهم في البريمير، ولكن اللي خدمنا عليه في بروميير اني هو لاسيميتري سونترال ولاسيميتري اكسيال هو اللي عندكم دابا. دونك قبل ما نبدا هاد لا لوسون هادي غنذكروا بلاسيميتري سونترال باش نعرفوا لا ديفيرونس اونتر لي دو. اذا لاسيميتري سونترال قلنا باللي الا عندي ان بوين ا et un centre O. Donc le symétrique de A, donc la symétrie centrale, j'ai le centre, un point, et par rapport à un point, ou la symétrie axiale, j'ai l'axe, une droite, par rapport à une droite. نشوفوا بعدا نذكروا بهذه. دونك قلنا بلي ملي كتكون في A فلا سيميتري ديالك par rapport à O بحال الا انت واقف هنا والنص ديال الطريق هنا، دونك فين غادي تكون الدار؟ ما غاديش تكون هنا ولا هنا، راه انت غادي نيشان. اذا ملي كنكونوا غادي نيشان دونك لا سيميتري دو ا كندير واحد لا droite، حيت انا كنخدم بالكومبا بزاف ما غاديش نعبر بالمسطره. غنهزو لو كومبا باش يكون النص ديال الطريق بيني وبين الدار هي او، وكنحطو هنايا. ولو بوان ما كنعرفوش بهادي، واش كنعرف لو بوان؟ دونك هادي هي A'. Donc A' symétrique de A par rapport à O. هذا لا سيميتري سونترال راه درنا في بروميير اني وكاينين لي فيديو ديالو في لاشين. دابا لا سيميتري اكسيال بارابور ا اون دروات. اذا ما غاديش يبقى عندي لو بوين، غتكون عندي اون دروات. غناخذ واحد لا دروات كما كانت، هيا غنرسمها ماشي انا هكا. هذه دابا لا دروات نسميوها دالتا. دونك لو سيميتريك دو ا بارابور ا دالتا، يعني ملي كنقولوا راه بلا ما يسمي لك واش لا سيميتري اكسيال ولا سونترال، راه غير مجرد كتقول لي بلي لو سيميتريك دو ا بارابور على دغوات دالتا، اوتوماتيكمون انا كنفكر بلا سيميتري اكسيال. كتقول لي لو سيميتريك دو ا بارابور ا ان بوين كنفكر في لا سيميتري سونترال. اذا هنا اشنو غادي ندير باش نقولوا بلي الا جينا دابا ا بريم هاد لا ديستونس، هاد لا ديستونس هي هادي ياك عبرناها، ولكن واش غنقولوا بلي ا بريم هي سيميتريك دو ا بارابور ا دلتا؟ لا ريبونس هي نو. عندي دو كونديسيون، ولا الا قلنا غير كونديسيون الاولى اشنا هي ان ا بريم سيميتريك دو ا بارابور ا دلتا، خاص الدلتا يكون لا ميدياتريس. ولا ميدياتريس قلنا شنو هو؟ لا ميدياتريس غنذكروا به لا ميدياتريس دان سيغمون. يكون عندها ان سيغمون لا ميدياتريس هو هاد لا دروات هذا، il passe par le milieu، هذه الكونديسيون الاولى، ويكون بيربونديكولير، هذه الكونديسيون الثانيه. هادو هما دو كونديسيون. اذا باش يكون هاد ا بريم، باش ا بريم ما غاديش تكون هنا، دونك غنحيدها حيت بارابور ا دلتا. دابا منين دخلنا لا سيميتري اكسيال اذا خص يكون عندي اول حاجه نديروها شنو هي؟ هي نديرو لونغل دغوا. اذا خاص بعدا يكون عندي هذا بيربونديكولير. هذه الحاجه الاولى بعدا خصني نديرها. كتاخذوا نتوما ليكار نتوما، حيت قلنا شنو هو باش يكون ميدياتريس خاص تكون فيه زاويه قائمه اونغل دغوا. ابخي اش كندير ديك الساعات؟ كناخذ الكومبا ونعبر لا ديستونس. دونك انا نطول هذا باش نقدروا نديروها بخط متقطع. دابا عاد غنهز لو كومبا كنعبر لا ديستونس هذه. دونك هذه هي ابخي هادي. ما كيهمناش هذا، نقدر نحيدوه كاع. اللي كيهمني هو لو بوين تكون بلاصتها. عرفتوا دابا شنو هو لا سيميتري اكسيال؟ اذا الكونديسيون قلنا شنو هي؟ هو ال دلتا يكون ميدياتريس دو سيغمون ا بريم. دونك شنو غنديرو في لا ديفينيسيون؟ دونك ا بريم سيميتريك دو ا بارابور، راه بارابور هي كلشي.
راه ماشي غادي نجي نقول لك ابخي مي سيميتريك دو بارابور واش ا ان بوان باش نهضر على سيميتري سونترال ولا ا اون دروات بارابور ا اون دروات اون دروات حنا هنا سميناها دلتا par rapport à delta a prime symétrique de A par rapport à une droite delta. Donc on dit que باش نقولوا في الاخر si on dit que A prime symétrique de A par rapport à une droite delta si إذا كان si delta est la médiatrice واسط بالعربية la médiatrice du segment A après داكشي اش خصنا نعرفو داكشي اللي كنقول لكم في بروميير الكولاج ديال لي دغوات روماركابل لا ميدياتريس خصنا نعرفو كاع لي بروبريتي ديالو وسيرتو هنا غير بعدا باش نعرفو نرسمو دونك كيما درنا في لا سيميتري سونترال لو سيميتريك دان بوان لو سيميتريك دان سيغمون دين دغوات داكشي اللي غادي نديرو هنا بارابور ا اون دغوات دابا هذا سيميتريك دان بوان غنمشي دابا ندير سيميتريك دان سيغمون غير الحاجه الوحيده اللي خصكم تعرفوا اني الا فهمتي داكشي اللي درنا دابا لو سيميتريك دان بوان غيولي كلشي ساهل عندك حيت دابا الا خديت هاد لو سيغمون ا بي بغينا لو سيميتريك ديالو بارابور ا دلتا راه غندير لو سيميتريك دو بوان ا اي لو سيميتريك دو بوان بي هادشي اللي كندير يعني كنحتاج عاوتاني ديك لا بروبريتي الاولى اذا غنمشي ندير عاوتاني اون دروات بيربونديكولير دونك بليكير انا خديت غير لا ريغل وكان خصكو عندي اونغل دروا ديك الساعه كنطول لا دروات كندير ناخد لو كومبا اللي كندير اونغل دروا كنشوف دابا لا ديستونس نقدر ندير هكا وندور ديريكت دونك هادي هي ابخي هادو سيميتريك دو ا على حسب باش مسمينها ليا الا قالوا لك سي هي سيميتريك دو ا راه كدير هنايا سي غنمشي دابا ندير عاوتاني بي دونك لا ميم شوز كنبداو نديرو بعدا اونغل دروا يعني خصني نشوف هنا ونشوف هنا راه عينيا هنا وهنا باش نحترم لونغل دروا حيت دابا كاين اللي كيبقى مضارب مع لونغل دروا وكينسى هنا ها نتوما كنشوف هنا وكنقاد اونغل دروا ومن نفس الوقت تكون دايزه من بي ها هي كنمشي دابا ندير وكنجي نهبر دابا ملي درنا اونغل دروا كنجيو نهضرو الا خاصني مازال كنزيد ليه انا غير هادي هي اللي كتعجبني بلا كاع ما نرسم لو سيغمون دونك بي غنسميها بي بخي غنرسمو دابا لو سيغمون ابخي بي بخي donc le symétrique de A par rapport à delta et le segment A' B'. Donc, je vais dire la propriété. Donc, le symétrique d'un segment par rapport à une droite est un segment. La même longueur. Donc, le symétrique d'un segment par rapport à une droite شنو هو لو سيميتريك دان سيغمون ايتان سيغمون حتى هو سيغمون ايتان سيغمون يعني ما غاديش يعطينا دغوات ولا سيغمون كيعطيك سيغمون هذا عنده 2 سنتيمتر حتى هذا 2 سنتيمتر دونك de même longueur نفس الطول de même longueur اذا لا سيميتري اكسيال كيحافظ لنا على
على المسافه بين نقطتين. دونك الا خديتي واحد لو سيغمون يعطيك بحالو. دونك اشنو كنا كنقولوا في لا سيميتري سونترال؟ اون دي كو لا سيميتري اكسيال اون دي كو لا سيميتري axiale conserve les longueurs. يحافظ على قياس الأطوال. دابا إلا خدينا اون دغوات، يعني كما درنا لو سيميتريك دان سيغمون غندير لو سيميتريك دين دغوات. اشنا هي؟ كما قلت لكم هذاك الاول الا فهمتي راه غتفهم كلشي. دابا مثلا عطوني اون دغوات بلا ما نعاود نمسح هادشي، عطوني مثلا واحد لا دغوات حيت لو سيغمون دابا ليميتي. لا دغوات كتكون ليميتي دو كورتي، يعني هنا دابا هادي سي اون دغوات غنسميها مثلا دي. عطوني واحد لا دغوات، ما عطاوكش كاع او بي، ما عطاهمش ليك، عطاك غير اون دغوات هكا دي هكا. انت غتاخد دو بوان من عندك هادو ما تسميهمش كاع، خذ غير بوان هكا او بي وغدير لهم سيميتريك. اذا السيميتريك ديال لا دغوات فين غادي يجي؟ غيجي في هاد لا دغوات هادي. دونك لو سيميتريك دو دي بارابور ا دلتا الى دغوات دي بريم ولا دي 1 ولا دي 2. غير الحاجه اللي تردوا لها البال هنا ماشي ضروري يكونوا باراليل. بحال دابا هادو ماشي باراليل دي ne sont pas parallèles à n'est pas parallèle à D prime. دونك هاد الامور نردوا لهم البال حيت في لا سيميتري سونترال كيكونوا باراليل. هنا امتى غيكون باراليل؟ الا مثلا اصلا خديتو باراليل دلتا، الا مثلا خديت واحد لدغوات باراليل دلتا، الا درت ليها السيميتري غيعطينا واحد لدغوات باراليل. هادي كتهمني وكيهمني حتى لي بوين اليني. الا زدت مثلا عندي دابا ا عندي بي، ناخذ واحد لو بوين اخر سي، ناخذو هنا ولا هنا، ناخذو فيما بغيت. ناخذ واحد لو بوين سي غندير ليه السيميتريك ديالو ونشوف واش غيجيني في هاد لا دغوات ولا ما غيجيش فيه. اذا غناخذو غنمشي ندير لونغل دغوا، وكما قلت لكم خصني نشوف هنا باش ندير اونغل دغوا في نفس الوقت يكون دايز من السي. واخا نورمالمون خصني ندير ليه كاع باش يتقدم مزيان. نطول هذا ولا محتاجش كاع مازال نطولو، نعبر بعدا هاد لا ديستونس. دونك الا طولنا باش نشوفو نيت باش نتاكدو واش غادي يجي معاه ولا ما غاديش يجي معاه. هانتوما اذا غيجي في لا ميم دغوات. دونك سي بري غتكون هنايا. اذا هاد لي بوين سون الينيي سيميتريك ديالهم كيفاش كيكون حتى هما دي بوين الينيي. اذا كنقولوا بلي لا سيميتري اكسيال كونسيرف لالينيومون دي بوين. الا خديتي دي بوين الينيي درتي لهم السيميتري خص يعطيوك دي بوين الينيي. الا مثلا ا بي سي اليني مشيتي درتي انت السيميتري خرجت لك ا بريم بي بريم هنا وسي بريم فشي بلاصه ماشي اليني معاهم، اذا راه عندك خطا، ما رسمتيش مزيان. دونك اون ديك لا سيميتري اكسيال كونسيرف. نزيدو هاد البروبريتي هادي. دونك لا سيميتري axiale conserve aussi l'alignement استقامية النقط، l'alignement des points. يعني إلا كانوا دي بوين اليني غيعطوك دي بوين اليني. نتمنى أنكم استفدتوا، واللي كيهم هو داك الاول تفهمو مزيان. يعني دابا اي حاجه عطيتي عليه ندير لها السيميتريك ديالها راه كدير السيميتريك ديال لي بوين. نتمنى لكم التوفيق ونتلاقاو في فيديو اخر ان شاء الله.